السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على الفرق اللي بين الرويضة ال tubeless مع الرويضة ال chambre à air، هذا هو الفرق. انا غادي نوريك الفرق فين كاين. هاد الرويضة هادي كما كنشوفوا رويضة tubeless، دخل فيها هاد المسمار ما تفشاتش، واخا كتفش بشوية، ما كتفش في خطرة واحدة، ماشي بحال ال chambre à air. بالعكس ال chambre à air الا كان ال chambre à air كيدخل المسمار في البلاصة كتنزل. بحال هاد المسمار دابا مولا كان غادي بيه دخلو المسمار في الرويضة، والرويضة tubeless ما حيدوش هاد المسمار هذا، لو كان حيدوه غادي تهبط الرويضة. هاد المشكلة وقع لك شي نهار كنتي غادي ودخل لك شي مسمار بحال هكا ما تحيدوش حتى توصل عند المعلم ولا الدار، ديك الساعة حيدو. دابا غادي نحيدوه، نديرو الرويضة، نديرو البياسة بالسخون من الداخل باش ما غاديش نديرو الفتيلة ان شاء الله. نجيبو شي لقاط بحال هذا وغادي نجبدوه. حيدتي راه غادي تبقى تهبط الرويضة، خليه في الرويضة ديالك حتى توصل وحيدو. هادشي اللي كاين. غادي نحيدو دابا، غادي نديرو بياسة بالسخون من الداخل باش تقبط، ما غاديش نديرو الفتيلة. هذا ماشي مسمار، هذا مسمار. ايش هاد الغضب؟